السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنشارك معكم الكفتة ديال السردين. ها هي نقيتو طحنتو، درت فيه العطريه، ربيع، الثومه، درت العطريه هنايا، الزيت، ندير نحل العطريه، ندير الربيع، الفلفله الحمراء والقرعه، نستفهم. ندير القرعة من الفوق، سمحوا لي انا قلت القرعة، فلفله الحمراء، انا تلفت، الفلفله الحمراء. درت بطاطا وزدت الفلفله الحمراء. دابا غندير الربيع والثومه، بطيشه طحنتها، ها هي، واخا تبقى صاينه ماشي مشكل. الكفتة ديال السردين كنخلطها، درت فيها حتى هي العطريه، درت فيها كمون، درت فيها شوية ملح على حسب الذوق، درت الربيع، وخا نزيدو البنه. صافي دابا غادي نبقاو بحال هكايا تنكملو، نبقاو نديرو فيه الكويرات تنكملو ان شاء الله. بقاو معانا. هاد الطاجين اللي شاركت معاكم ديال الكفتة ديال سميتو ديال السردين، دابا غنديرو الطيب. بقاو معانا ان شاء الله. الطاجين اللي صورت معاكم، اللي شاركت معاكم، ديال الكفتة ديال السردين، فيه بطاطا والفلفله الحمراء. هذا اللي شاركت معاكم، كفته ديال السردين.